كوكو البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ غادي نوريكم هاد النهار واحد الطريقه ديال التحضير ديال العش، واحد العشوه سهله مهله ما كتطلبش وقت بزاف. غنشدو المركز ديالنا، غادي نقطعوهم كما كتشوفوا باننا حنا عايشين دابا في واحد وقيته صعيبه. دوكو شي مره ما كنلقاوش الحاجه اللي بغينا حنا، ما بقينا لا طحين لا حتى شي حاجه، كلشي طار. ونيفيت دو سورتير دابا لان القضيه صعابت، فرصه كنحاول اننا نصاوبو شي حاجه سهله مهله وصافي. من بعد ما قطعنا لي ماركاز ديالنا غادي نديرهم يتقلاو. نخليهم يتقلاو مزيان ومن بعد نطلقاو. هذا غنديرو على طريقه ديال البيتزا. غادي نشدو هذا الخبز اللي مقطع عندنا، شريناها لان ما لقيناش لا فارين باش نديرو لاباط ديال البيتزا. دوكو فكرنا في البلان بي، وجدنا لا صوص. غادي نديرو حتى الطون ما لقيناش دونك فكرنا اننا نديرو هذا الحل هذا. كنديرو لا صوص طوماط اللي ديجا كنت صايبتها في القناه ديالي، راه كاينه في الفيديو، غادي ندير لكم الرابط ديالو في الديسكريبسيون. كنديرو لا صوص ديالنا، من بعد كنديرو المرقاز ديالنا قطعنا طرفه صغار، وغادي نجيبو اللي عندها الزيتون، اللي عندها اي حاجه تحطها من الفوق اوكي، يعني سا مارش بكل شيء. حنا حيت عندنا واجد هادشي داكشي علاش درناه. مي الا بغيتو عندكم كفته، عندكم الطون، عندكم اي حاجه، عندكم غير خضره كتجي زوينه بزاف. دونك نتوما عندكم اختيار ديروا اي حاجه. انا غادي نزيد الزعتر لان الزعتر كيحمقني، كيجي زوين وكيعطي واحد البنه زوينه. غادي نزيد الزعتر وعاد غندير الفرماج. الزعتر غادي نديرو الفرماج محكوك. دابا المشكل في هذا ملي نسدو علينا ولينا مقابلين غير الماكله، وكلنا كنفكروا في الماكله، وهي في الحقيقه سي انك تفكر في الماكله على انك تفكر في هذا الفيروس باش ما نحماقوش. دونك سي اننا نختارعوا مره ندخلوا الكوزينه، نختارعوا نشوفوا شنو ممكن نديروا من غير اننا نتفرجوا في فيسبوك نشوفوا شنو المآسي اللي كاينه، ولا نغوصوا دي ميساج اللي كيطيحوا لك المورال وكيخليوك تخاف. هو العمر بيد الله، ولكن الناس بزاف كتخوف دابا، كدايره سياسه الترهيب والتخويف. برك غير هادشي اللي عايشينه حنا دابا. فرماج اللي ما ننصحكمش انكم تزيدوه لانه سيتسبب لكم في السمنه ولكن حيت خويا كيحماق عليه داكشي علاش كنديرو. دونك هذه الاولى اللي وجدنا النوع الاول. من بعد غادي نوريكم شنو كندير في النوع الثاني. اللي غادي ندير دابا هو انني غندير يعني نقولوا بيتزا مغشوشه. غادي نديروها مع الفرماج كما كنديروا نيشان مع البيتزا ديالنا ملي كنوجدوها عاديه. هادي غنديرها بالفرماج لان كاين اللي ما كيعجبوش المركاز. دونك خصك دائما يكون عندك بلان بي. هادي اللي كلها غيتزاد فيها 5 كيلو في البلاصه. هادي 5 كيلو دونك بالاحسن الناس اللي دغيا تبارك الله الخير كيبان عليهم بعيدوا على هادشي، بعيدوا على الفرماج، بعيدوا على هاد بقاو غير داكشي الصحي، الخضره، هادشي اللي الطاجين صافي، هادشي اللي ديروا. هاد الفرامج هادشي بلاش. النتيجه النهائيه ديال البيتزا
ديالنا ديال بالعاني ماشي حقيقيه، ولكن سهله مهله وما كتطلبش وقت بزاف وما كتطلبش مجهود بزاف. كنتمنى انها تعجبكم ونتلاقاو ان شاء الله في يعني قريبا في فيديو واحد اخر. ميرسي، السلام عليكم.